بسم الله الرحمن الرحيم. نظن كما قلت محسن فوز كما يقول لك بست نقاط المقابلة هذه. على بالك باللي كان ضغط كبير على اللاعبين خاصة في المقابلتين تاع بير بوحوش وهذه. وفقنا ربي سبحانه، يعطيهم الصحة اللاعبين، بذلوا مجهودات كبيره، تعبوا، سيروا المقابله. سجلنا في الشوط الاول هدفين. كان فريق اولمبي بوا على بالنا بالنقاط القوة تاعو خاصة في الهجوم، عنده هجوم في لاعبين في المستوى، شوية عنده sur le plan défensif من الدفاعيا كان شوية يعاني. ركزنا على كما يقول لك الهجمات المرتده، ماركينا الهدف الثالث اللي هو حررنا. كنا قادرين نسجلوا اهداف كما فريق بومار aussi كان قادر يسجل. نظن المقابلة في المستوى، يعطيهم الصحة les deux équipes. يعني كي نشوفوا le parcours تاع الفرق هذوما الثلاثه، هما يقدر هما معنا بير العاتر يقدروا كانوا كما يقول لك طامعين. دركا بقات خمس مقابلات، ندير خمس مقابلات نسيروهم ونشوفوا لازم نربحوهم ونستناو اي تعثر كما يقول لك من فريق امل بير بوحوش. هي مقابله هي ثلاث نقاط، كما يقول لك نخموا في الخمس اول المقابلة الجاية اللي حنلعبوها مع مجاز عمار. الحاجة المهمة والمهمه جدا هي الروح الرياضية ما بين اللاعبين ما بين الجمهور. يعني ان شاء الله كما يقول لك اولمبي بومارا يزيد يكمل المسيرة تاعو في المقابلات الجاية بكل كما يقول لك كل روح. عندهم لاعبين في المستوى، عندهم لاعبين وعندهم مدرب سمير هو الزميل، يعطيهم الصحه. ان شاء الله كما يقول لك نخموا درك في المقابلة الجاية تاع مجاز عمار، ان شاء الله اللي حتكون مقابله صعبه. ان شاء الله كما يقول لك ربي يوفقنا ويعطي. نزيد نشكر الجمهور اللي جا اليوم وساندنا، نشكركم انتم الصحافة يعني اللي كانوا في المستوى وغطاوا المقابلة هذه. نشكر الادارة toujours، نشكر اللاعبين خاصة اللي بذلوا مجهود كبير ويعطيهم الصحه، ان شاء الله يعطيهم الصحة وبارك الله فيكم.